چل بسم الله الرحمن الرحيم وبسند المتصل منا الى الامام الحافظ المحدث ابي المسلمين في الحديث محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن مردد الجوفي البخاري رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وفيوضه امين. باب قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جہمیہ کے اوپر رد کر رہے ہیں اور بتایا تھا کہ جہمیہ یہ کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو صفات ہے ان صفاتوں کو وہ مانتے نہیں ہیں. یعنی وہ کہتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سمیع ہے بغیر سیما کے، کلیم ہے بغیر کلام کے. سمجھ میں آ گیا. اور اسی طریقے سے جب ان سے کہا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں تو اس نے کہا کہ میں 99 خدا کو نہیں مانتا، میں تو ایک ہی خدا کو مانتا ہوں. حالانکہ یہاں پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ اسماء، ایک تو ہوتا ہے اسماء نام اور دوسرا ہوتا ہے مسمى. مسمى تو ایک ہی ہے لیکن اس کے اسماء زیادہ ہے. جتنا آدمی بڑا ہوتا ہے اتنے اس کے کیا ہے القاب وغیرہ بڑھتے چلے جاتے ہیں. اس طریقے سے اللہ جل جلالہ و من والو تو واحد ہے لیکن وہ رزاق بھی ہے، حی بھی ہے، ممیت بھی ہے، حی و قیوم وغیرہ ساری اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہے. لیکن جہمیہ اس کا انکار کرتے ہیں. اس وجہ سے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفاتوں کو تمام ابواب میں تمہارے سامنے ثابت کر رہے ہیں. جی یہاں رحمان اور رحیم کو ذکر کیا گیا. جی حدثنا محمد قال اخبرنا ابو معاوية عن الاعمش عن زيد بن وابي ربيعة عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرحم الله من لا يرحم الناس. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم الاحولي عن ابي عثمان النهدي عن اسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ جاءه رسول احدى بناته يدعوه الى ابنها في الموت فقال ارجع فاخبرها ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فمرها فلتصبر ولتحتسب. فأعلم الرسول صلى الله عليه وسلم انها اقسمت لتأتينها، یعنی زبردستی اہتمام کے ساتھ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر بلایا گیا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقام النبي صلى الله عليه وسلم وقام معه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما فدفع الصبي إليه ونفسه تقع. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث بھی کئی مرتبہ گزری. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو وہ بچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھما دیا گیا. ان کے اوپر سکرات کی حالت آ رہی تھی. اس کو دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ میں آنسو آ گئے. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آنکھ میں آنسو؟ تو فرمایا کہ رحمت کے آنسو ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے دل میں رحم پیدا کیا، جس کے دل میں رحم ہوگی یہ چیز ہوگی. جی ونفسه تقاقع كأنها في شن فقالت عيناه فقال له سعد رضي الله تعالى عنه يا رسول الله قال هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. باب قول الله إني أنا الرزاق ذو القوة المتين. اللہ تبارک و تعالی میں نبی بتایا کہ سب ساری صفتوں کو اور صفت رزاق ہے اس کو ثابت کر رہے ہیں. جی حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن سعيد بن جبير عن ابي عبد الرحمن السلمي عن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ما احد اصبر على عذاب سمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو روزی دیتے ہیں. رزاق ہے یہ ثابت ہو گیا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف وہ نازیبہ الفاظ کہتے ہیں لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سزا نہیں دیتا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو روزی دیتا ہے. جی باب قول اللہ عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا. اللہ تعالیٰ غیب کو جاننے والے، غیب کا علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی کے پاس غیب کا علم نہیں ہے. ہاں غیب کی بہت ساری چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائی ہے لیکن یہ اللہ کے بتانے سے یا ہوا. اور غیب تو ہو گیا تھا کہ بذات اس کے پاس غیب کی باتیں ہوں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے پاس ہے. جی وَإِنَّ اللَّهَ عِندَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَأَنزَلَهُ بِعِلْمِهِ وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنثَىٰ وَلَا تَضَعُ إِلَّا بِعِلْمِهِ إِلَيْهِ يُرَدُّ عِلْمُ السَّاعَةِ. قال أبو عبد الله رحمه الله تعالى قال يحيى الظاهر على كل شيء علما والباطن على كل شيء علما. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مفاتيح الغيب خمس لا يعلمها إلا الله
لا يعلم ما تغيض الأرحام إلا الله وما يعلم ما في غد إلا الله ولا يعلم متى يأتي المطر أحد إلا الله ولا تدري نفس بأي أرض تموت إلا الله ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن الشعبي المسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الأبصار ومن حدثك أنه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب إلا الله. باب قول الله السلام المؤمن. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا مغيرة قال حدثنا شقيق بن سلمة قال عبد الله رضي الله تعالى عنه كنا نصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم فنقول السلام على الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم سلام بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات ناموں میں سے ایک نام ہے. جی. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الله هو السلام ولكن قولوا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. باب قول الله ملك الناس. فيه ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا احمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يونس بن شهاب عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقبض الله الارض يوم القيامه ويتمي السماء بيمينه ثم يقول انا الملك اين ملوك الارض. وقال شعيب والزبيدي وابن مصعب واسحاق بن يحيى عن الزهري عن ابي سلمة. باب قول الله وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزه ولله العزه ولرسوله ومن حلف بعزه الله وصفاته. وقال انس رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم تقول جهنم قد وعزتك. وقال ابو هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يبقى رجل بين الجنه والنار اخر اهل النار دخولا الجنه فيقول يا ربي اصرف وجهي عن النار لا وعزتك لا اسالك غيرها. معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عزیز بھی ہے، عزت ہے. جی. قال ابو سعيد رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله لك ذلك وعشرة امثاله. وقال ايوب عليه الصلاه والسلام وعزتك لا غنى بي عن بركتك. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين المعلم قال حدثني عبد الله بن بريدة. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام پر سونے کی چڑیاں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے برسانی شروع کیا اور انہوں نے اس کو پکڑنا شروع کیا، اس وقت اللہ تعالیٰ نے کہا اتنا سارا دیا ہے پھر بھی کہا کہ اللہ میں تیری عزت سے مستغنی نہیں ہوں. حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين المعلم قال حدثني عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول اعوذ بعزتك الذي لا اله الا انت الذي لا تموت والجن والانس يموتون. حدثنا ابن ابي الاسود قال حدثنا الحرمي قال حدثنا شعبة القتادة عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يلقى في النار. وقال لي خليفته حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه حاوى عن معتمر سمعت ابي عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال يلقى فيها وهي تقول هل من مزيد حتى يضع فيها رب العالمين قدمه فيذهب بعضها الى بعض ثم تقول قد بعزتك وكرمك ولا يزال الجنة تفضل حتى ينشئ الله لها خلقا فيسكنهم فضل الجنة. چونکہ اللہ جنت میں جہنم میں تو کسی آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا کر کے جہنم کو تو پور نہیں کرے گا، اس وجہ کہ تو سزا کی جگہ ہے. جب انہوں نے گناہ ہی نہیں کیا تو سزا کس کام کی؟ اس لیے وہاں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا قدم مبارک رکھے گا جس کی وجہ سے وہ فل ہو جائے گی. لیکن جنت میں وہ کہیں گے کہ اور چاہیے اور چاہیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ مستقلاً جنت کے لیے ایک اور مخلوق کو پیدا کرے گا اور اس کے ذریعے سے جنت کو فل کرے گا. باب قول الله عز وجل وهو الذي خلق السماوات والارض بالحق. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن سليمان عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو من الليل اللهم لك الحمد رب السماوات والارض لك الحمد انت قيم السماوات والارض وما فيهن لك الحمد انت نور السماوات والارض قولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق اللهم لك اسلمت وبك آمنت وعليك توكلت واليك انبت وبك خاصمت واليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت واخرت واسررت واعلنت وانت الهي لا اله لي غيرك. حدثنا ثابت محمد قال حدثنا سفيان بهذا وقال انت الحق وقولك الحق. باب قوله وكان الله سميعا بصيرا. وقال الاعمش اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والے بھی ہیں اور دیکھنے والے بھی ہیں، لیکن کس طرح دیکھیں گے کس طرح سنیں گے جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے.
یہاں یہ کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے لیکن بغیر سماع کے، کریم ہے بغیر کلام کے، بصیر ہے بغیر بصر کے. سمجھ میں نہیں آتا کہ بغیر بصر کے کیسے بصیر ہوگا، لیکن جامعہ کہتے ہیں مصنف رحمۃ اللہ علیہ ان کے اوپر رد کر رہے ہیں. جی. تميم بن عمرو عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت الحمد لله الذي وسع سمعه الأصوات فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي عثمان عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فكنا إذا علونا كبرنا. جب اونچی جگہ پر ہم چڑھتے تھے تو اللہ اکبر کہتے تھے. فقال ارفعوا على أنفسكم. اپنے نفس کے اوپر سختی مت کرو، تم جس کو پکار رہے ہو وہ سننے والا ہے، اتنے زور زور سے پکارنے کی ضرورت نہیں ہے. فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا. اسم نہ کیا سمیم. فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا تدعون سميعا بصيرا قريبا. ثم أتى علي وأنا أقول في نفسي لا حول ولا قوة إلا بالله فقال لي يا عبد الله بن قيس قل لا حول ولا قوة إلا بالله فإنها كنز من كنوز الجنة أو قال ألا أدلك به. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد عن أبي الخير سمع عبد الله بن عمرو أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله علمني دعاء أدعو به. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کوئی ایسی دعا سکھلا دیجئے کہ میں اس دعا کو نماز میں مانگتا رہوں. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھلائی. جی. علمني دعاء أدعو به في صلاتي قال قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي من عندك مغفرة إنك أنت الغفور الرحيم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس بن شهاب قال حدثني عروة أن عائشة رضي الله تعالى عنها حدثته قال النبي صلى الله عليه وسلم إن جبرائيل عليه السلام ناداني قال إن الله قد سمع قول قومك وما ردوا عليك. باب قوله یعنی اس سے سما ثابت ہو گیا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم کو جو کہا کہ میری بات مانو، اور قوم نے جو جواب دیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سن لیا. جی. باب قوله قل هو القادر. چلنے کیا کر رہا ہے، جلدی جلدی پڑھ، کیا کر رہا ہے. قال حدثنا معن بن عيسى قال حدثني عبد الرحمن بن ابي الموالي قال سمعت محمد بن المنكدر يحدث عبد الله بن الحسن يقول اخبرني جابر بن عبد الله السلمي رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم اصحابه الاستخاره في الامور. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو استخارہ سکھلایا کرتے تھے. جی. كما يعلم سورة من القرآن يقول اذا هم احدكم بالامر. جب تم کو کسی کوئی معاملہ درپیش ہو اور تمہیں پشو پیش ہو، کریں یا نہ کریں اس صورت میں، یہ استخارہ میں بتا دیا تھا کہ جو چیز فرائض ہے واجبات ہے اس کے لیے استخارہ نہیں ہے کہ میں حج کروں کہ نہ کروں. ہاں اس سال حج کروں یا نہ کروں اس کے لیے استخارہ کر سکتے ہو. جی. يقول اذا هم احدكم بالامر فليركع ركعتين من غير الفريضه ثم ليقول اللهم اني استخيرك بعلمك. میں نے کہا تھا یہ دعا یاد کر لینا، سب نے یاد کی ہوگی. جی. اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وتعلم الغيوب اللهم فان كنت تعلم هذا الامر ثم تسمي بعينك. ہاں یعنی یہاں پر وہ اپنا جس مقصد کے لیے وہ استخارہ کر رہا ہے اس کو اپنے دل میں کہہ دے. ثم يسمي بعينه خيرا لي في عاجل امري واجله قال او في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. اللهم وإن كنت تعلم أنه شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله فاصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. باب مقلب القلوب وقول الله ونقلب أفئدتهم وأبصارهم. اللہ تبارک و تعالی مقلب القلوب بھی ہے، دلوں کو پلٹانے والے. جی. حدثنا سعيد بن سليمان عن ابن المبارك عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال أكثر ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يحلف له مقلب القلوب. باب ان لله 100 اسم الا واحدا. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ذو الجلال العظمة البر اللطيف. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو زناد عن الاعرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان لله 99 اسما 100 الا واحدا من احصاها دخل الجنة احصيناه حفظناه. باب السؤال باسماء الله والاستعاذة بها.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك بن سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا جاء احدكم فراشه فلينفضه بصنفه ثوبه 3 مرات यानी बिस्तर को 3 मरतबा झाड़े और झाड़ने के बाद सोने से पहले ही पड़े जी। وليقل باسمك ربي وضعت جنبي وبك ارفعه ان امسكت نفسي فاغفر لها وان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. تابعه يحيى وبشر بن المفضل عن عبيد الله عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وزاد زهير وابو دمرة واسماعيل بن زكريا عن عبيد الله عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورواه ابن عجلان عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة بن عبد الملك عن ربيعي عن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اوى الى فراشه قال اللهم باسمك اموت واحيا واذا اصبح قال الحمد لله الذي احيانا بعدما اماتنا واليه النشور. حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن منصور عن ربيعي بن حراش عن خراشة بن حر عن ابي ذر رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اخذ مضجعه من الليل قال باسمك نموت ونحيا فاذا استيقظ قال الحمد لله الذي احيانا بعدما اماتنا واليه النشور. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم عن قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو ان احدهم اذا اراد ان ياتي اهله فقال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فانه ان يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان ابدا. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا فضيل عن منصور عن ابراهيم عن حمام عن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم قلت ارسل كلابي المعلمة قال اذا ارسلت كلابك المعلمة وذكرت اسم الله فامسكنا فقل واذا رميت بالمعراض فخزق فقل. حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا ابو خالد الاحمر قال سمعت هشام بن عروه يحدث عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها قالت قالوا يا رسول الله ان هنا اقواما حديث احدهم بشرك ياتوننا باللحمان यानी गोश्त लाते हैं, हमें नहीं पता कि वो ज़बह करके लाते हैं या नहीं जी। لا ندري يذكرون عليها اسم الله ام لا قال اذكروا انتم اسم الله وكلوا. تابعه محمد بن عبد الرحمن والدراوردي واسامه بن حفص. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام بن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه قال ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين يسمي ويكبر. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الاسود بن قيس عن جندب بن عبد الله رضي الله تعالى عنه انه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر صلى ثم خطب فقال من ذبح قبل ان يصلي فليذبح مكانها اخرى ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا ورقاء عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تحلفوا بآبائكم فمن كان حالفا فليحلف بالله. باب ما يذكر في الذات والنعوت واسامي الله. وقال خبيب وذلك في ذات الاله فذكر الذات باسمه. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني عمرو بن ابي سفيان بن اسيد بن جاريه الثقفي حليف لبني زهره وكان من اصحاب ابي هريره ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عشرة منهم خبيب الانصاري رضي الله تعالى عنه فاخبرني عبيد الله بن عياض ان ابنه الحارث اخبرته انهم حين اجتمعوا استعار منها موسى يستعد بها فلما خرجوا به من الحرم ليقتلوا قال خبيب ما أبالي حين أقتل مسلما على أي شق كان لله مصرعي وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك على أوصال شلو ممزعي. فقتله ابن الحارث فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه خبرهم يوم أصيبوا. باب قول الله ويحذركم الله نفسه. अल्लाह जल्ल जलालहू के लिए नफ्स का इतलाक दुरुस्त है, उसको साबित कर रहे हैं जी। وقوله تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسي. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش عن شقيق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من احد اغير من الله من اجل ذلك حرم الفواحش وما احد احب اليه المدح من الله. حدثنا عبدان عن ابي حمزه عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما خلق الله الخلق كتب في كتابه وهو يكتب على نفسه وهو وضع عنده على العرش ان رحمتي تغلب غضبي. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله انا عند ظني عبدي بي وانا معه اذا ذكرني فإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي. ذكرته في नफ्सी, अल्लाह तबारक व तआला के लिए नफ्स का इतलाक दुरुस्त है जी। وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. باب قوله تعالى كل شيء هالك إلا وجهه. حدثنا قتيبة بن سعيد अल्लाह जल्ल जलालहू के लिए वजह है, लेकिन मेरा और तुम्हारा जैसा वजह है ऐसा नहीं है। एक फ़िरका है, फ़िरका मुजस्समा उसको कहा जाता है,
وہ کہتا ہے جس طرح ہماری آنکھ ناک کان منہ ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ فرق مجسمہ ہے، ان کے اوپر رد کر رہے ہیں. جی حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد عن عمرو عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما نزلت هذه الآية قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم قال النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بوجهك اعوذ بوجهك کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ چاہی وجہ کے ساتھ. معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے وجہ ہے لیکن کیسا ہے وہ اللہ جانے. جی فقال او من تحت ارجلكم فقال النبي صلى الله عليه وسلم اعوذ بوجهك قال او يلبسكم شيعا فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذا ايسر. باب قوله ولتصنع على عيني تغذى وقوله تجري باعيننا. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال ذكر الدجال عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال ان الله لا يخفى عليكم ان الله ليس بأعور واشار بيده الى عينه وان المسيح الدجال اعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية. یعنی اللہ جل جلالہ کی آنکھ ہے اور دونوں صحیح سالم ہے، ایسی نہیں ہے جیسے دجال کی ہے. تو معلوم ہے کہ اللہ کے لیے آنکھ ہے لیکن کیسی آنکھ ہے؟ میری تمہاری آنکھوں کی طرح ہے یہ نہیں. فرقہ مجسمہ کہتے ہیں کہ ہماری آنکھوں کی طرح ہے. جی حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال اخبرنا قتادة سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله من نبي الا انذر قومه الاعور الكذاب انه اعور وان ربكم ليس باعور مكتوب بين عينيه كافر. باب قول الله هو الله الخالق البارئ المصور. حدثني اسحاق قال حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا موسى بن عقبة قال حدثني محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه في غزوة بني المصطلق انهم اصابوا سبايا فارادوا ان يستمتعوا بهن ولا يحملن فسالوا النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال ما عليكم الا تفعلوا فان الله قد كتب من هو خالق الى يوم القيامة. وقال مجاهد عن قتادة سألت أبا سعيد رضي الله تعالى عنه فقال قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس نفس مخلوقة إلا الله خالقها. باب قول الله بما خلقت بيدي. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يجمع المؤمنون يوم القيامة كذلك فيقولون لو استشفعنا إلى ربنا حتى يريحنا من مكاننا هذا فيأتون آدم عليه السلام فيقولون يا آدم أما ترى الناس خلقك الله بيده وأسجد لك خلق اللہ بیدہ، یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہاتھ ثابت کیا. جی وأسجد لك ملائكته وعلمك أسماء كل شيء اشفع لنا إلى ربنا حتى يريحنا من مكاننا هذا فيقول لست هناك ويذكر لهم خطيئته التي أصاب ولكن ائتوا نوحا عليه السلام فإنه أول رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه الله إلى أهل الأرض فيأتون نوحا عليه السلام فيقول لست هناك ويذكر خطيئته التي أصاب ولكن ائتوا إبراهيم خليل الرحمن عليه السلام فيأتون إبراهيم عليه السلام فيقول لست هناكم ويذكر له خطاياه التي أصابها ولكن ائتوا موسى عليه السلام عبدا آتاه الله التوراة وكلمه تكليما فيأتون موسى عليه السلام فيقول لست هناك ويذكر له خطيئته التي أصابه ولكن ائتوا عيسى عبد الله یعنی قبطی کو جو مارا تھا وہ. جی ولكن ائتوا عيسى عبد الله ورسوله وكلمته وروحه عليه السلام فيأتون عيسى عليه السلام فيقول لست هناك ولكن ائتوا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر فيأتوني فأنطلق فأستأذن على ربي ويؤذن لي عليه فإذا رأيت ربي وقعت له ساجدا فيدعوني ما شاء الله أن يدعني ثم يقال ارفع محمد وقل يسمع وسل تعطى واشفع تشفع فأحمد ربي بمحامد علمنيها ربي. اسی وقت اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے سکھلائیں گے. ثم أشرف فيعد لي حدا فأدخلهم الجنة ثم أبدئ فإذا رأيت ربي وقعت له ساجدا فيدعوني ما شاء الله أن يدعني ثم يقال ارفع محمد وقل يسمع وسل تعطى واشفع تشفع فاحمد ربی بمحامد علمنيها ربي ثم أشرف فيحد لي حدا فأدخلهم الجنة ثم أرجئه فإذا رأيت ربي وقعت له ساجدا فيدعوني ما شاء الله أن يدعني ثم يقال ارفع محمد وقل تسمع واشفع تشفع وسل تعطى فأحمد ربي بمحامد علمنيها ربي ثم أشرف فيحد لي حدا فأدخلهم الجنة ثم أرجئه فأقول يا ربي ما بقي في النار إلا من حبسه القرآن. یعنی جس کو قرآن نے روکا ہے وہی یعنی شرک کرنے والے اب باقی رہ گئے. إلا من حبسه القرآن ووجب عليه الخلود. قال النبي صلى الله عليه وسلم يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وكان في قلبه من الخير ما يزن شعيرة ثم يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وكان في قلبه من الخير ما يزن برة ثم يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وكان في قلبه من الخير ما يزن ذرة.
حدثنا ابو اليماني قال حدثنا ابو زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يد الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. وقال أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يده. اللہ جل جلالہ و امن والوں نے جب سے زمین آسمان کو پیدا کیا اسی وقت سے مثلا ایک ہی مثال کھانا رزق دیتا چلا جا رہا ہے، زمین سے نکل رہا ہے اور آج تک ختم نہیں ہوا اور نہ آج تک اس میں کمی واقع ہوئی. وقال عرشه على الماء وبيده الأخرى الميزان يخفض ويرفع. حدثني مقدم بن محمد قال حدثني عمي القاسم بن يحيى عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال ان الله يقبض الارض يوم القيامه ويطوي السماوات بيمينه ثم يقول انا الملك. وقال عمر بن حمزه سمعت سالما سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا ورواه سعيد عن مالك. وقال ابو اليمان اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني ابو سلمة ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبض الله الارض. حدثنا مسدد سمع يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني منصور وسليمان عن ابراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه ان يهوديا جاء الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد ان الله يمسك السماوات على اصبع والارضين على اصبع والجبال على اصبع والشجر على اصبع والخلائق على اصبع ثم يقول انا الملك فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه ثم قرأ وما قدر الله حق قدره. قال يحيى بن سعيد وزاد فيه فضيل بن عياض عن منصور عن ابراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم تعجبا وتصديقا له. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابراهيم قال سمعت علقمة يقول قال عبد الله رضي الله تعالى عنه جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم من اهل الكتاب فقال يا ابا القاسم ان الله يمسك السماوات على اصبع والارضين على اصبع والشجر والثرى على اصبع والخلائق على اصبع ثم يقول انا الملك انا الملك. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه ثم قرأ وما قدر الله حق قدره. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم لا شخص غير من الله. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة قال حدثنا عبد الملك عن مراد كاتب المغيرة عن المغيرة رضي الله تعالى عنه قال سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أتعجبون من غيرة سعد والله لا أنا أغير منه والله أغير مني ومن أجل غيرة الله حرم الله الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا أحد أحب إليه العذر من الله ومن أجل ذلك بعث المنذرين والمبشرين ولا أحد أحب إليه المنحة من الله ومن أجل ذلك وعد الله الجنة. وقال عبيد الله بن عمرو عن عبد الملك لا شخص أغير من الله. باب قل أي شيء أكبر الشهادة قل الله. فسمى الله نفسه شيئا وسمى النبي صلى الله عليه وسلم القرآن شيئا وهو صفة من صفات الله وقال كل شيء هالك إلا وجهه. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي حازم عن سالم بن سعد رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لرجل امعك من القرآن شيء قال نعم سورة كذا وسورة كذا لسور سماها. باب قوله وكان عرشه على الماء وهو رب العرش العظيم. وقال ابو العالية استوى الى السماء ارتفع فسواهن خلقهن. وقال مجاهد رحمه الله تعالى استوى على العرش على العرش. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه المجيد والكريم والودود الحميد يقال حميد مجيد كأنه فعيل من ماجد ومحمود من حميد. حدثنا عبدان بن ابي حمزه عن الاعمش عن جابر بن شداد عن صفوان بن محمد عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال اني عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ جاء قوم من بني تميم فقالوا اقبلوا البشرى يا بني تميم فقالوا بشرتنا فاعطنا. فدخل ناس من اهل اليمن فقال اقبلوا البشرى يا اهل اليمن اذ لم يقبلها بنو تميم. قالوا قبلنا جئناك لنتفقه في الدين ولنسألك عن اول هذا الامر ما كان. قال كان الله ولم يكن شيء قبله. یعنی انہوں نے پوچھا کہ یہ زمین آسمان اور یہ ساری تخلیق مخلوقات سے پہلے کیا تھا؟ کہا کہ کچھ بھی نہیں تھا، صرف اللہ جل جلالہ و امن والوں تھے. كان الله ولم يكن شيء قبله وكان عرشه على الماء ثم خلق السماوات والأرض وكتب في الذكر كل شيء. ثم أتاني رجل فقال يا عمران أدرك ناقتك فقد ذهبت. تمہاری اٹھنی چلی گئی ہے، اس کو پکڑ کے لاؤ ورنہ مشکل ہو جائے گی. فقط ذهبت فانطلقت أطلبها فإذا السراب يرقطع دونها وأيم الله لوددت أنها قد ذهبت ولم أكن. اس لیے کہ مجھے بہت ساری چیزیں سننے کو ملتی ہے. جی حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن همام قال حدثنا ابو هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان يمين الله ملأى لا يغيضها نفقة سحاء الليل والنهار. ارايتم ما انفق منذ خلق السماوات والارض فانه لم ينقص ما في يمينه وعرشه على الماء وبيده الاخرى الفيض او القبض يرفع ويخفض.
حدثنا احمد قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه قال جاء زيد بن حارثه رضي الله تعالى عنه يشكو فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول اتق الله وامسك عليك زوجك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كاتما شيئا لكتم هذه الايه. یعنی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو وحی آئی سب وہی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. اگر کوئی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم وحی میں کہیں چھپانا چاہتے تو اس آیت کو چھپاتے، اس لیے کہ اس آیت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر عتاب کیا گیا ہے. جی لو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كاتما شيئا لكتم هذه الآية. قال وكانت تفخر على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم تقول زوجكن أهاليكن وزوجني الله من فوق 7 سماوات. وعن ثابت وتخفي ما في نفسك ما الله مبدي وتخشى الناس. نظرت في یہ اس آیت کو چھپاتے ہیں. نظرت في شان زينب وزيد بن حارثة رضي الله تعالى عنهم. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا عيسى بن طهمان قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول نزلت آية الحجاب في زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها فأطعم عليها يومئذ خبزا ولحما وكانت تفطر على نساء النبي صلى الله عليه وسلم وكانت تقول ان الله انكحني في السماء. حضرت زینب کہا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آسمان پر میرا نکاح کر دیا ہے اور تمہارا نکاح تو تمہارے والیوں نے دنیا پر کیا ہے، یہ میری بڑی فضیلت ہے. جی حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو زناد عن الأعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله لما قضى الخلق كتب عنده فوق عرشه ان رحمتي سبقت غضبي. یعنی اسی وقت اللہ تعالیٰ نے لکھ رکھا ہے کہ سبقت رحمتی علی غضبی. جی حدثنا ابراهيم بن منذر قال حدثنا ابو الخليل قال حدثني ابي عن هلال عن عطاء بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من آمن بالله ورسوله واقام الصلاه وصام رمضان فان حقا على الله ان يدخله الجنه. هاجر في سبيل الله اوجد في ارضه التي ولد فيها. قالوا يا رسول الله افلا ننبئ الناس بذلك. قال یعنی لوگوں کو ہم اطلاع نہ کریں، کہا کہ نہ اطلاع مت کرو، لوگ اس کے اوپر اعتماد کریں گے، محنت کرنے دو، زیادہ کام کرنے دو. جی قال ان في الجنه 100 درجه اعدها الله للمجاهدين في سبيله كل درجتين ما بينهما كما بين السماء والارض. فاذا سالتم الله فاسالوا الفردوس فانه اوسط الجنه وعلى الجنه وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر انهار الجنه. حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابراهيم وهو التيمي عن ابي ذر رضي الله تعالى عنه قال دخلت المسجد ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس فلما غربت الشمس قال يا ابا ذر هل تدري اين تذهب هذه؟ قال قلت الله ورسوله اعلم. قال فإنها تذهب فتستأذن في السجود فيؤذن لها في السجود وكأنها قد قيل لها ارجعي من حيث جئت فتطلع من مغربها ثم قرأ ذلك مستقر لها في قراءة عبد الله رضي الله تعالى عنه. حدثنا موسى عن ابراهيم قال حدثنا ابن شهاب عن عبيد بن السباق ان زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه حدثه وقال ليس حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن ابن السباق ان زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه حدثه قال ارسل الي ابو بكر رضي الله تعالى عنه فتتبعت القران حتى وجدت اخر سوره التوبه مع ابي خزيمه الانصاري رضي الله تعالى عنه لم اجدها مع احد غيره لقد جاءكم رسول من انفسكم حتى خاتمه براءه. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس يونس بهذا وقال مع ابي خزيمه الانصاري رضي الله تعالى عنه. حدثنا معل بن اسد قال حدثنا وهيب عن سعيد عن قتاده عن ابي العاليه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عند الكرب لا اله الا الله. جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی تھی تو یہ دعا پڑھتے تھے. يقول عند الكرب لا اله الا الله العليم الحليم لا اله الا هو رب العرش العظيم لا اله الا هو رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد بن يحيى عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الناس يصعقون يوم القيامه فاذا انا بموسى عليه السلام اخذ بقائمه من قوائم العرش. وقال المعجشون عن عبد الله بن الفضل عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فاكون اول من بعث فاذا موسى عليه السلام اخذ بالعرش. باب قول الله تعرج الملائكه والروح اليه وقوله اليه يصعد الكلم الطيب. وقال ابو حمزه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بلغ عن ابا ذر رضي الله تعالى عنه بعث النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي اخي اعلم لي علم هذا الرجل الذي يزعم انه ياتيه الخبر من السماء. وقال ابو جهل رحمه الله تعالى العمل الصالح يرفع الكلمه الطيبه يقال بالمعارض الملائكه تعرج الى الله. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي زناد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتعاقبون فيكم ملائكه بالليل وملائكه بالنهار ويستمعون في صلاه العصر وصلاه الفجر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسالهم ربهم وهو اعلم بكم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناه وهم يصلون واتيناه وهم يصلون.
وقال خالد بن مخلد حدثنا سليمان قال حدثني عبد الله بن دينار عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يسعد الى الله الا الطيب فان الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها. یعنی حلال طیب پاکیزہ مال جب اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے تو جی ثم يربيها لصاحبه كما يربي احدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. ورواه عن عبد الله بن دينار عن سعيد بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يسعد الى الله الا الطيب. طیب چیز ہوگی وہی آسمان پر جاتی ہے ورنہ دوسرا جو ہے وہ یہیں رہ جاتا ہے. جی حدثني عبد الاعلى بن محمد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن ابي العالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهن عند الكرب لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابي عن ابن ابي نعم او قال ابي نعم شق قبيصة عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال وإتى النبي صلى الله عليه وسلم بذهيبة فقسمها بين أربعة. وحدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا سفيان عن ابي عن ابن ابي نعم عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه قال بعث علي رضي الله تعالى وهو باليمن الى النبي صلى الله عليه وسلم بذهيبة في تربتها یعنی سونا جو مٹی میں ملا ہوا تھا وہ بھیجا. فقسمها بين الأقرع بن حابس الحنظلي رضي الله تعالى عنه ثم حدا بني مجاشع وبين عيينة بن حسن بن بدر الفزاري وبين علقمة بن عسالة العامري وبين علقمة بن علاسة العامري ثم حدا بني كلاب وبين زيد الخيل الطائي ثم حدي بني نبهان. فتغضبت قريش والأنصار فقالوا يعطي سناديد أهل نجد ويدعونا. قال إنما تألفهم فأقبل رجل غير العينين نأتي الجبين كالسلحية مشرب الوجنتين معلوق الرأس. قال يا محمد اتق الله. فقال فمن يطع الله یعنی میں نہیں کروں گا تو کون کرے گا. فمن يطيع الله اذا عصيته فيحملني على اهل الارض ولا تحملوني. یعنی آسمان والا تو مجھ پر اعتماد کرتا ہے لیکن تم زمین والے مجھ پر اعتماد نہیں کرتے. فسأل رجل من القوم قتله النبي صلى الله عليه وسلم وراه خالد بن الوليد فمنعه فلما ولى قال إن من زئزئ هذا قوما يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم ويمرقون من الإسلام مروق السهم من الرمية يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا وكيع عن الأعمش بن إبراهيم التيمي وراه عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن قوله والشمس تجري لمستقر لها قال مستقرها تحت العرش. باب قول الله وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. حدثنا عمرو بن عمرو قال حدثنا خالد وهشيم عن اسماعيل عن قيس عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ نظر الى القمر ليله البدر فقال انكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته فان استطعتم الا تغلبوا على صلاه قبل طلوع الشمس وصلاه قبل غروب الشمس ففعلوا. حدثنا يوسف بن موسى یعنی فجر کی نماز اور عصر کی نماز کو زیادہ اثر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار میں، اس لیے اس نماز کو چھوڑنا نہیں چاہیے. جی حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا عاصم بن يوسف اليربوعي قال حدثنا ابو شهاب عن اسماعيل بن ابي خالد عن قيس بن ابي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم انكم سترون ربكم عيانا. حدثني عبدة بن عبد الله قال حدثنا حسين بن جعفي عن زائدة قال حدثنا بيان بن بشير عن قيس بن ابي حازم قال حدثنا جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة البدر فقال انكم سترون ربكم يوم القيامة كما ترون هذا لا تضامون في رؤيته. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد بن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان الناس قالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تضارون في القمر ليله هل تضارون في لا کہاں ہے هل تضارون في القمر ليله البدر قالوا لا يا رسول الله قال فهل تضارون في الشمس ليس دونها سحاب قالوا لا يا رسول الله قال فانكم ترونه كذلك يجمع الله الناس يوم القيامه فيقول من كان يعبد شيئا فليتبعه فيتبع من كان يعبد الشمس ويتبع من كان يعبد القمر ويتبع من كان يعبد الطواغيت وتبقى هذه الأمة فيها شافعوها وقال منافقوها. یعنی منافقی چونکہ ابھی ساتھ میں ہیں اس وجہ سے وہاں پر بھی وہ ساتھ میں ہوں گے. فيأتيهم الله عز وجل فيقول أنا ربكم فيقولون هذا مكاننا حتى يأتي ربنا. یعنی اللہ تعالیٰ آ کر کہیں گے کہ میں تمہارا اللہ ہوں تو وہ کہیں گے نا ہم تو اپنے اللہ کو ہی مانیں گے، ہم تجھ کو نہیں مانتے، حالانکہ یہ بھی اللہ تعالیٰ ہے. اس کی وجہ کیا توجیہ
میں نے تمہارے سامنے پہلے ذکر کی تھی کہ یہ تو اس میں تو یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو بھیجے گا وہ اللہ کہے گا، لیکن یہ نہیں، اللہ تعالیٰ خود ہی کہے گا کہ میں اللہ ہوں، لیکن ہم جو ہوں گے وہ کہیں گے کہ نہیں ہم تو اپنے اللہ کو جانتے ہیں، وہ اللہ آئے گا جب ہی ہم تو یہاں سے جائیں گے اس کے ساتھ۔ تو دونوں میں فرق کس طریقے سے ہوگا؟ تو اس کو میں نے بتایا تھا کہ دیکھو ایک آدمی ہے بہت زیادہ نرم ہے، بہت ہی زیادہ سموڈ ہے، بہت ہی زیادہ رحم والا ہے، بہت ہی زیادہ کرم والا ہے، وہ آدمی اگر کبھی ایک دم جلال میں آ جائے تو تم کہتے ہو نا کہ یار اس کو تو ہم نے دیکھا ہی نہیں ایسا، یعنی یہ صفت اس میں نہیں تھی، ہم تو اس کو صفت جمال کو دکھایا کرتے تھے۔ تو اسی طریقے سے اس وقت اللہ جل جلالہ امن والہ امت محمدیہ کے پاس آئیں گے تو وہ صفت جلال میں آئیں گے، اور یہ صفت جلال میں جانتے ہیں کہ لیکن یہ صفت جمال ہی کو پہچانتے ہیں، اس وجہ سے کہیں گے کہ ہم تو اپنے اللہ کو پہچانتے ہیں، وہ تو بڑا جمیل ہے، بڑا رحیم ہے، بڑا کریم ہے۔ اب اللہ جل جلالہ اس صفت میں پھر ان کے سامنے آئیں گے۔ فيأتيهم الله عز وجل فيقول أنا ربكم فيقولون هذا مكاننا حتى يأتي ربنا فإذا جاء ربنا عرفناه فيأتيهم الله في سورة التي يعرفون جو فی صورت التي يعرفون میں آئیں گے تو وہ کہیں گے کہ ہاں فيقول أنا ربكم فيقولون أنت ربنا فيتبعونه ويضرب الصراط بين ظهري جهنم فأكون أنا وأمتي أول من يجيب ولا يتكلم يومئذ، یعنی سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط پر سے گزریں گے، پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت گزرے گی، پھر اس کے بعد دوسرے حضرات۔ ولا يتكلم يومئذ إلا الرسل ودعوى الرسل يومئذ اللهم سلم سلم وفي جهنم كلاليب مثل شوك السعدان هل رأيتم السعدان؟ قالوا نعم يا رسول الله، قال فإنها مثل شوك السعدان غير أنه لا يعلم ما قدر عظمها إلا الله تخطف الناس اچک لیں گے لوگوں کو، تخطف الناس بأعمالهم فمنهم المؤمن بقي بعمله أو الموبق بعمله ومنهم المخردل أو المجازى أو نحوه ثم يتجلى حتى إذا فرغ الله من القضاء بين العباد وأراد أن يخرج برحمته من أراد من أهل النار أمر الملائكة أن يخرجوا من النار من كان لا يشرك بالله شيئا ممن أراد الله أن يرحمه ممن شهد أن لا إله إلا الله فيعرفونهم في النار بآثار السجود تأكل النار ابن آدم إلا أثر السجود، یعنی اثر السجود سجدے کی جگہ کو جہنم نہیں جلائے گی۔ حرم الله على النار أن تأكل أثر السجود فيخرجون من النار قدم تهشوا فيصب عليهم ماء الحياة فينبتون تحته كما تنبت الحبة في حميل الصيد ثم يفرغ الله من القضاء بين العباد ويبقى رجل منهم مقبل بوجهه على النار وآخر أهل النار دخولا على الجنة فيقول أي ربي اصرف وجهي عن النار فإنه قد قشبني ريحها وأحرقني ذكاؤها فيدعو الله بما شاء يدعوها ثم يقول الله هل عصيت إن أوتيت اگر میں تجھے تو مانگتا ہے وہ دے دوں تو پھر دوسری مرتبہ تو نہیں مانگے گا کہ نہیں ہے جی۔ هل عصيت إن أوتيت ذلك أن تسألني غيره فيقول لا وعزتك لا أسألك غيره ويعطي ربه من عهود ومواثيق ما شاء الله فيصرف الله وجهه عن النار فإذا أقبل على الجنة ورآها سكن ما شاء الله أن يسكن ثم يقول أي ربي قدمني إلى باب الجنة فيقول الله له ألست قد أعطيتك عهودك ومواثيقك ألا تسألني غير الذي أوتيته؟ تو نہیں مانگے گا، تو نے پہلے تو کہا تھا، پھر آ گیا ويلك يا ابن آدم ما أقدرك فيقول أي ربي يدعو الله عز وجل حتى يقول هل عصيت إن أوتيت ذلك أن تسأل غيره فيقول لا وعزتك لا أسألك غيره ويؤتي ما شاء من عهود ومواثيق فيقدمه إلى باب الجنة فإذا قام إلى باب الجنة انفهقت له الجنة فرأى ما فيها من الحبرة والسرور فيسجد ما شاء الله يسجد ثم يقول أي ربي أدخلني الجنة فيقول الله ألست قد أعطيت عهودك ومواثيقك ألا تسأل غير ما أعطيتك ويلك يا ابن آدم ما أقدرك فيقول أي ربي لا أكونن أشقى خلقك فلا يزال يدعو الله حتى يضحك الله منه فإذا ضحك الله منه قال له ادخل الجنة فإذا دخلها قال الله له تمنى فسأل ربه وتمنى له حتى إن الله لا يذكره ويقول یعنی اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ڈالے گا کہ یہ چاہیے یہ چاہیے یہ چاہیے ويقول وكذا وكذا حتى انقطعت به الأماني قال الله ذلك لك ومثله معه قال عطاء بن يزيد وابو سعيد الخدري ومع ابي هريره رضي الله تعالى عنهما لا يرد عليه من حديث شيئا، یعنی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ابو ہریرہ نے جو کہا یہ سب صحیح ہے، سب سچ کہا، میں اس میں کسی کو تردید نہیں کرتا، لیکن ہاں انہوں نے فی مثلہا کہا اس کی تردید کرتا ہوں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے عشرۃ امثالہا، یعنی جو تم نے مانگا ہے وہ
اور اس سے 10 گنا زیادہ. جی. حتى إذا حدث أبو هريرة أن الله قال ذلك لك ومثل معه قال أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعشرة أمثاله معه يا أبا هريرة قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه ما حفظت إلا قوله ذلك لك ومثل معه قال أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أشهد أني حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله. دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ پہلے ایک کا ہو پھر اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ عادت مبارک تھی کہ اپنی امت کے لیے زیادہ سے زیادہ مانگتے رہتے تھے, تو زیادہ مانگتے میں آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 10 گنا زیادہ دینے کو کہا ہے. وہ حضرت ابو سعید خدری نے سنا ہے. جی. ذلك لك وعشرة أمثاله قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فذلك الرجل آخر أهل الجنة دخولا الجنة. دخول الجنہ میں جب سب سے اخیر میں جانے والے کو یہ ملے گا تو جو لوگ پہلے گئے ہوں گے ان کو کیا ملے گا. جی. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس بن خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن زيد عن عطاء بن يسار عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قلنا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامه قال هل تضارون في رؤيه الشمس اذا كانت سحوا قلنا لا قال فانكم لا تضارون في رؤيه ربكم يومئذ الا كما تضارون في رؤيتها. ثم قال ينادي منادي ليذهب كل قوم الى ما كانوا يعبدون فيذهب اصحاب الصليب مع صليبهم واصحاب الاوثان مع اوثانهم واصحاب كل آلهة مع آلهتهم حتى يبقى من كان يعبد الله من بر أو فاجر وغبرات من أهل الكتاب. ثم يؤتى بجهنم تعرض كأنها سراب فيقال لليهود ما كنتم تعبدون قالوا كنا نعبد عزيرا ابن الله فيقال كذبتم لم يكن لله صاحبة ولا ولد فما تريدون قالوا نريد أن تسقينا. یعنی بہت پیاس لگی ہے ہم کو, پہلے پانی پلاؤ ہمیں. تو فرشتے بتائیں گے کہ جاؤ وہ آگ جل رہی ہوگی بہت سخت گرمی کی وجہ سے, جیسے بہت سخت گرمی کی وجہ سے روڈ پر پانی دکھائی دیتا ہے, اس طریقے سے وہ ان کو سراب دکھائی دے گا, پانی دکھائی دے گا. فرشتہ کہا کہ وہ پانی دکھ رہا ہے, جاؤ اس میں. جب وہاں جائیں گے تو وہ جہنم گر جائیں گے. قالوا نريد أن تسقينا فيقال اشربوا فيتساقطون في جهنم. ثم يقال للنصارى ما كنتم تعبدون فيقولون كنا نعبد المسيح ابن الله فيقال كذبتم لم يكن لله صاحبة ولا ولد فما تريدون فيقول نريد أن تسقينا فيقال اشربوا فيتساقطون حتى يبقى من كان يعبد الله من بر أو فاجر فيقال لهم ما يجلسكم وقد ذهب الناس. سب لوگ چلے گئے, تم کیوں بیٹھے ہوئے ہو ابھی تک یہاں پر؟ کہا کہ ہم اپنا پروردگار کا انتظار کر رہے ہیں. فيقولون فارقناهم ونحن أحوج منا إليه اليوم وإنا سمعنا مناديا ينادي ليلحق كل قوم بما كانوا يعبدون وإنما ننتظر ربنا. قال فيأتيهم الجبار في سورة غير سورته التي جبارین فی صورت, دیکھو جبار کا لفظ استعمال ہے یہاں. جی. فيأتيهم الجبار في سورة غير سورته التي رأوه فيها أول مرة فيقول أنا ربكم فيقولون أنت ربنا ولا يكلمه إلا الأنبياء عليهم السلام. فيقول هل بينكم وبينه آية تعرفونها فيقولون الساق فيكشف عن ساقه فيسجد له. اور ساق اللہ تبارک و تعالیٰ کی پنڈلی ہے, لیکن وہ پنڈلی الفاظ تو معلوم ہے, لفظ بھی معلوم ہے, لیکن اللہ جل جلالہ کی پنڈلی کیسی ہوگی وہ اللہ کی شان کے مطابق وہ ہمیں معلوم نہیں ہے. ہمارا ایمان ہے کہ اللہ جیسے بھی ہے. جی. جو ریاء و سمعتن نماز وغیرہ پڑھتے تھے وہ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدے میں نہیں جا سکیں گے. جو مخلص ہوں گے وہ سجدہ میں چلے جائیں گے. ثم يؤتى بالجسر ويجعل بين ظهري جهنم. قلنا يا رسول الله وما الجسر؟ قال مدحنة مزلة عليه خطاطيف وكلاليب وحسكة مفلطحة لها شوكة عقيفة تكون بنجد يقال لها السعدات يمر المؤمن عليها كالطرف والكالبرق وكالريح. بعض طرف کی طرح, بعض برق کی طرح, بعض ریح کی طرح. جیسے دنیا میں جس طریقے سے ذوق شوق کے ساتھ عبادت کرتے تھے اسی طریقے سے فٹافٹ وہ بعض بجلی کی طرح یوں پڑی اور چلا گیا, اسی طریقے سے پل صراط پر سے فوراً نکل جائیں گے. جی. یمر المؤمن علیہا کالطرف والبرق وکالریح وکالاجاوید الخیل والرکاب فناج مسلم وناج مخدوش ومخدوش. بعض زخمی ہوں گے اور جہنم میں بھی گر جائیں گے. حتى يمر آخرون يسحب سحبا فما أنتم بأشد لي مناشدة في الحق قد تبين لكم من المؤمن يومئذ للجبار. وإذا رأوا أنهم قد نجوا في إخوانهم يقولون ربنا إخواننا كانوا يصلون معنا. اب وہ جب نکل جائیں گے تو اب جو جنتی ہیں جائیں گے وہ کہیں گے کہ یا رب اخواننا, یہ ہمارے بھائی تھے, ہمارے ساتھ جماعت میں جایا کرتے تھے, ہمارے ساتھ نماز پڑھا کرتے تھے,
ہمارے ساتھ عبادت کیا کرتے تھے، ہم تو جنت میں آ گئے، یہ جہنم میں چلے گئے، یا اللہ تو ان کو معاف فرما دے، ان کی سفارش پر ان کو نکالا جائے گا۔ ربنا اخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا ويعملون معنا فيقول الله اذهبوا فما وجدتم في قلبي مثقال دينار، جاؤ جس کے دل میں ایمان پاؤ تم ان کو نکال کر لے آؤ۔ جی فما وجدتم في قلبي مثقال دينار من ایمان فاخرجوه ويحرم الله صورهم على النار وبعض قد غاب في النار الى قدميه والى انصاف ساقيه، بعض قدم تک، بعض پنڈلی، جہاں جتنے گناہ ہوگا اتنا وہ آگ میں جلا ہوا ہوگا، پھنسا ہوا ہوگا۔ فيخرجون من عرفوا ثم يعودون فيقول اذهبوا فما وجدتم في قلبي مثقال نصف دينار فاخرجوه فيخرجون من عرفوا ثم يعودون فيقول اذهبوا فما وجدتم في قلبي مثقال ذرة من إيمان فاخرجوه فيخرجون من عرفوا۔ وقال ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ فإن لم تصدقوني، یعنی میری بات تم کو سچی نہیں لگتی ہے تو یہ سورہ آیت پڑھو، ان اللہ فاقرأوا ان اللہ لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها فیشفع النبیون والملائکۃ والمؤمنون، تو نبی بھی سفارش کریں گے، فرشتے بھی سفارش کریں گے، اور ایک مومن بھی دوسرے مومن کے لیے سفارش کرے گا، لیکن کب؟ جب اللہ کہیں گے۔ فیقول الجبار بقیت شفاعتی، اب اللہ جل جلالہ کہیں گے سب سفارش کرنے والوں نے سفارش کر دی، اب میں ہی باقی رہ گیا، تو اللہ جل جلالہ اپنی طرف سے جہنم میں سے نکالیں گے، جنت میں بھیجیں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو درمیان میں، یعنی جو زمانے جاہلیت میں یا جن دنوں میں رسول وغیرہ نہیں آتے تھے اور اس وقت بھی اللہ کی وحدانیت کے کان ماننے والے تھے، اللہ کی وحدانیت کو وہ کرتے تھے، وہ لوگ ہوں گے۔ جی بقي شفاعتي فيقبض قبضة من النار فيخرج أقواما قد انتعشوا فيلقون في نهر بأفواه الجنة يقال له الحياة فينبتون في حافتيه كما تنبت الحبة في حميل السيل قد رأيتما إلى جانب الصخرة وإلى جانب الشجرة فما كان إلى الشمس منها كان أخضر وما كان منها إلى الظل كان أبيض فيخرجون كأنهم اللؤلؤ فتجعل في رقابهم الخواتيم فيدخلون الجنة فيقول أهل الجنة هؤلاء اتقوا الرحمن أدخلهم، ان کا نام اتقوا الرحمن ہوگا، أدخلهم الجنة بغير عمل عملوه ولا خير قدموه فيقال لهم لكم ما رأيتم ومثله معه۔ وقال الحجاج منها حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يحبس المؤمنون يوم القيامة حتى يهموا بذلك فيقولون لو استشفعنا الى ربنا فيريئون من مكاننا فيأتون آدم عليه السلام فيقولون انت آدم ابو الناس خلقك الله بيدي واسكنك جنته واسجد لك ملائكته وعلمك اسماء كل شيء اشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا هذا فيقول لست هناك قال فيذكر خطيئته التي اصاب اكله من الشجرة وقد نهي عنها ولكن ائتوا نوحا عليه السلام اول نبي بعثه الله الى الارض فياتون نوحا عليه السلام فيقول لست هناك ويذكر خطيئته التي اصاب سؤاله ربه بغير علم ولكن ائتوا ابراهيم خليل الرحمن قال فيأتون إبراهيم عليه السلام فيقول إني لست هناك ويذكر ثلاث كلمات كتبهن ولكن ائتوا موسى عليه السلام عبدا آتاه الله التوراة وكلمه وقربه نجيا قال فيأتون موسى عليه السلام فيقول إني لست هناك ويذكر خطيئته التي أصاب قتله النفس ولكن ائتوا عيسى عبد الله ورسوله وروح الله وكلمته قال فيأتون عيسى عليه السلام فيقول لست هناك ولكن ائتوا محمدا صلى الله عليه وسلم عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر قال فيأتوني فأستأذن على ربي في داري فيؤذن لي عليه فإذا رأيت وقعت له ساجدا فيدعوني ما شاء الله وأن يدعني فيقول ارفع محمد وقلت اسمع واشفع تشفع وصلت تعطى قال فأرفع رأسي فأثني على ربي بثناء وتحميد يعلمنيه ثم أشفع فيحض لي حدا فأخرج فأدخلهم الجنة قال قتادة وسمعت أيضا يقول فأخرج فأخرجهم من النار وأدخلهم الجنة ثم أعود فأستأذن على ربي في داره فيؤذن لي عليه فإذا رأيت وقعت ساجدا فيدعوني ما شاء الله وأن يدعني ثم يقول ارفع محمد وقلت اسمع واشفع تشفع وصلت تعطى قال فأرفع رأسي فأثني على ربي بثناء وتحميد يعلمنيه قال ثم أشفع فيحد لي حدا فأخرج فأدخلهم الجنة قال قتادة وسمعت يقول فأخرج فأخرجهم من النار وأدخلهم الجنة ثم أعود ثالثة فأستأذن على ربي في داره فيؤذن لي عليه فإذا رأيت وقعت ساجدا فيدعوني ما شاء الله أن يدعني ثم يقول ارفع محمد وقلت اسمع واشفع تشفع وصلت تعطى قال فأرفع رأسي فأثني على ربي بثناء وتحميد يعلمنيه قال ثم أشفع فيحد لي حدا فأخرج فأدخلهم الجنة قال قتادة وقسميط يقول وأخرجوا فأخرجوا من النار وأدخلهم الجنة حتى ما يبقى في النار إلا ما حبسه القرآن إلا من حبسه القرآن أي وجب عليه الخلود
قال ثم تلا هذه الآية عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا قال وهذا المقام المحمود الذي وعده نبيكم صلى الله عليه وسلم. ये वो मकाम है जिसको मकाम महमूद कहा जाता है। जी حدثني عبيد الله بن سعد بن ابراهيم قال حدثني امي قال حدثني ابي عن صالح بن ابي شهاب قال حدثني انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارسل الى الانصار فجمعهم في قبه وقال لهم اصبروا حتى تلقوا الله ورسوله فاني على الحوض. حدثنا ثابت بن محمد قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن سليمان الاحولي عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا تهجد من الليل قال اللهم ربنا لك الحمد انت قيم السماوات والارض ولك الحمد انت رب السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن انت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك الحق والجنه حق والنار حق والساعه حق اللهم لك اسلمت وبك امنت وعليك توكلت واليك خاصمت وبك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وأنت أعلم به مني لا إله إلا أنت. وقال قيس بن سعد وأبو الزبير عن طاووس قيام وقال مجاهد القيوم القائم على كل شيء وقال عمر رضي الله تعالى عنه القيام وكلاهما مدح. حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا ابو اسامه قال حدثني الاعمش عن خيثمة عن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من احد الا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان ولا حجاب. यानी अल्लाह जल्ल जलालहू बनफ्स नफीस बात करेंगे, दरमियान में कोई दूसरा इंटरप्रेटर नहीं होगा। जी ليس بينه وبينه ترجمان ولا حجاب يحجبه. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الصمد عن ابي عمران الجوني عن ابي بكر بن عبد الله بن قيس عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال جنتان من فضة آنيتهما وما فيهما وجنتان من ذهب آنيتهما وما فيهما وما بين القوم وبين ان ينظروا الى ربهم الا رداء الكبر على وجهه في جنة عدن. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الملك بن اعين وجامع بن ابي راشد عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من انقطع مال امرئ مسلم بيمين كاذبة لقي الله وهو عليه غضبان. قال عبد الله رضي الله تعالى عنه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مصداقا من كتاب الله ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله الايه. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن صالح بن سلمان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا ينظر اليهم رجل حلف على سلعته لقد اوتي بها اكثر مما اوتي وهو كاذب ورجل حلف على يمين كاذبه بعد العصر ليقتطع بها مال امرئ مسلم ورجل منع فضل ماء فيقول الله اليوم امنعك فضلي كما منعت فضل ما لم تعمل يداك. حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا ابن الوهاب قال حدثنا ايوب عن محمد عن ابي بكر عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات. जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया था उसी तरीके से जमाना फिर अपने अपनी जगह पर आ गया। الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والارض السنه 12 شهرا منها 4 حروف 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان أي شهر هذا قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس ذا الحجة قلنا بلى قال أي بلد هذا قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس البلدة قلنا بلى قال فأي يوم هذا قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس يوم النحر قلنا بلى قال فإن دماءكم وأموالكم قال محمد وأحسبوا قال وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فترجعوا بعدي ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض ألا ليبلغ الشاهد الغائب فلعل بعض من يبلغ أن يكون أوعاله من بعد من سمعه فكان محمد إذا ذكره قال صدق النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال ألا هل بلغت ألا هل بلغت. باب ما جاء في قول الله إن رحمة الله قريب من المحسنين. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن ابي عثمان عن اسامه بن زيد رضي الله تعالى عنه قال كان ابن لبعض بنات النبي صلى الله عليه وسلم يقضي فارسلت اليه ان ياتيها فارسل ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل الى اجل مسمى فلتصبر ولتحتسب فارسلت اليه فارسلت عليه فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وقمت معه ومعاذ بن جبل وابي بن كعب وعباده بن صامت رضي الله تعالى عنهم فلما دخلنا ناولوا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبيه ونفسه تقلقل في صدري حسبت قال كانها شنه فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سعد بن عباده رضي الله تعالى عنه اتبكي فقال انما يرحم الله من عباده الرحماء. حدثني عبيد الله بن سعد بن ابراهيم قال حدثنا يعقوب قال حدثنا ابي عن صالح بن كيسان عن الاعرج عن ابي هريره
هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اختصمت الجنة والنار إلى ربهما فقال اللہ جل جلالہ و امن والوں کے سامنے جنت اور جہنم کا یہ مباحثہ ہوا. فقالت الجنة يا ربي ما لها لا يدخلها إلا ضعفاء الناس. یعنی جنت میں صرف کمزور قسم کے ضعیف قسم کے لوگ ہی داخل ہوں گے. ما لها لا يدخلها إلا ضعفاء الناس وسقطهم. وقالت الناس فقال للجنة أنت رحمتي وقال للنار أنت عذابي أصيب بك من أشاء ولكل واحدة منكما ملؤها. قال فأما الجنة فإن الله لا يجلو من خلقه أحدا وإنه ينشئ للنار من يشاء فيلقون فيها فتقول هل من مزيد ويلقون فيها فتقول هل من مزيد ثلاثا حتى يضع قدمه فيها. اب اللہ جل جلالہ قدم کیسے رکھیں گے کیا رکھیں گے الفاظ معلوم معنی معلوم لیکن اس کی کیفیت مطلب ہمیں نہیں معلوم. جی فتمتلئ وترد بعضها إلى بعض وتقول قد حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يصيبن أقواما سبع من النار بذنوب أصابوها عقوبة ثم يدخلهم الله الجنة بفضل رحمته فيقال لهم الجهنميون. قال همام حدثنا قتادة قال حدثنا أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب قول الله إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة إلى عمش إبراهيم على الحمد عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال جاء حبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عالم حبر کے معنی عالم یہودیوں کا عالم. جاء حبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد إن الله يضع السماء على إصبعين والأرض على إصبعين والجبال على إصبعين والشجر والأنهار على إصبعين وسائر الخلق على إصبعين ثم يقول بيده على الملك. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال وما قدر الله حق قدره. باب ما جاء في تخليق السماوات والأرض وغيرها من الخلائق وهو فعل الرب وأمره. سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی بنایا ہے. آسمان بھی اللہ نے بنایا زمین بھی اللہ نے بنائی تمام کائنات اللہ نے بنائی انسان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنایا ہے آٹومیٹک نہیں ہوا ہے یہ. جی فالرب بصفاته وفعله وأمره وكلامه هو الخالق والمكون غير مخلوق وما كان من فعله وأمره وتخليقه وتكوينه فهو مفعول مخلوق مكون. حدثنا سعيد بن ابي مريم قال اخبرنا محمد بن جعفر قال اخبرني شريك بن عبد الله بن ابي نمر عن قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال بت في بيت ميمونه رضي الله تعالى عنها ليله والنبي صلى الله عليه وسلم عندها لانظر كيف صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل فتحدث رسول الله صلى الله عليه وسلم مع اهله ساعه ثم رقد فلما كان ثلث الليل الاخر او بعده قعد فنظر الى السماء فقرأ ان في خلق السماوات والارض الى قوله لاولي الالباب ثم قام فتوضا واستنى ثم صلى 11 ركعه ثم اذن بلال بالصلاه فصلى ركعتين ثم خرج فصلى للناس الصبح. باب قوله ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي سراج عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما قضى الله الخلق كتب عنده فوق عرشه ان رحمتي سبقت غضبي. حدثنا عدو قال حدثنا شعبة قال حدثنا الأعمش قال سمعت زيد بن وهب قال سمعت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق ان خلق احدكم يجمع في بطن امه 40 يوما او قال اور ہر 40 دن کے بعد ایک ایک چلہ کا ثبوت اس 40 دن سے ہوتا ہے کہ 40 دن کے بعد تبدیل ہوتی رہتی ہے. اسی وجہ سے چلہ میں بھیجا جاتا ہے کہ 40 دن عبادت کرتے رہو 40 دن نماز پڑھتے رہو تو پھر تمہاری طبیعت میں فرق پیدا ہو جائے. جی او قال 40 ليله ثم يكون علقه مثله ثم يكون مضغه مثله ثم يبعث الله اليه الملك فيؤذن ب40 كلمات فيكتب رزقه وعمله واجله وشقي او سعيد ثم ينفخ فيه الروح فان احدكم لا يعمل بعمل اهل الجنه لا يكون بينها وبينه الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل عمل اهل النار فيدخل النار وان احدكم لا يعمل بعمل اهل النار حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل عمل اهل الجنه فيدخلها. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا عمر بن ذر قال سمعت ابي حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يا جبرائيل ما يملك ان تزورنا اكثر مما تزورنا. یعنی ہمارے پاس کثرت سے کیوں نہیں آتے. فنزلت وما نتنزل الا بامر ربك له ما بين ايدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. قال هذا كان الجواب لمحمد صلى الله عليه وسلم. حدثنا يحيى قال حدثنا وكيل عن الأعمش عن ابراهيم عن قبض عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال كنت امشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حرس بالمدينه وهو متكئ على عصيب وہ متوقعاً ٹیک لگائے ہوئے تھے متوقعاً علی عصیب وهو متوكل على عصيب کھجور کی ٹہنی پر. فمر بقوم من اليهود فقال بعضهم لبعض سلوه عن الروح وقال بعضهم لا تسألوه فسألوه عن الروح فقام متوكيا على العصيب وأنا خلفه فظننت أنه يوحى إليه فقال ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فقال بعضهم لبعض قد قلنا لكم لا تسألوه.
حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تكفل الله لمن جاهد في سبيله لا يخرجه الا الجهاد في سبيله، یعنی خالص اللہ ہی کی رضا کی وجہ سے وہ جہاد میں شریک ہوا ہے، مخلص ہے. لا يخرجه الا الجهاد في سبيله وتصديق كلماته بان يدخله الجنه او يرجعه الى مسكنه الذي خرج منه مع ما نال من اجر او غنیمت. یعنی یا تو مر گیا تو شہید ہو جائے گا، جنت میں داخل کرے گا، نہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ مال غنیمت کے ساتھ اس کے گھر والوں کے پاس اس کو بھیجے گا. حدثنا محمد كثير قال اخبرنا سفيان عن الأعمش عن ابي وائل عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة. یعنی بعض مرتبہ آدمی لڑتا ہے حمیت کی وجہ سے، کبھی تو شجاعت کو دکھلانے، بہادری دکھلانے کی وجہ سے لڑتا ہے، کبھی ہماری قوم لڑتی ہے تو قوم کو ساتھ دینے کے لیے لڑتا ہے، وغیرہ وغیرہ. جی الرجل يقاتل حمية ويقاتل شجاعة ويقاتل رياء فأي ذلك في سبيل الله؟ قال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. باب قول الله تعالى انما امرنا لشيء. حدثنا شهاب بن عباد قال حدثنا ابراهيم بن حميد عن اسماعيل عن قيس عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يزال من امتي قوم ظاهرين على الناس حتى ياتيهم امر الله. حدثنا الحميدي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ابن جابر قال حدثني عمير بن هاني انه سمع معاويه رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تزال من امتي امه قائمه بامر الله ما يضرهم من كذبهم ولا من خالفهم حتى ياتي امر الله وهم على ذلك. فقال مالك بن يقامر سمعت معاذ رضي الله تعالى عنه يقول وهم بالشام. فقال معاويه رضي الله تعالى عنه هذا مالك بن يقامر يظن انه سمع معاذ يقول وهم بالشام. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن عبد الله بن ابي حسين قال حدثنا نافع بن جبير بن عباس رضي الله تعالى عنه قال وقف النبي صلى الله عليه وسلم على مسيلمة في اصحابه فقال لو سألتني هذه القطعة ما اعطيتك. یعنی یہ لکڑی بھی مانگتا تو میں اس کو دینے والا نہیں تھا. ولن تعدو امر الله فيك ولئن ادبرت ليأخذنك الله. حدثنا موسى بن اسماعيل عن عبد الواحد عن الاعمش عن ابراهيم عن القوم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال بينما انا امشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض حرس او قال خريب المدينه وهو يتوكا على عصيب معه فمررنا على نفر من اليهود فقال بعضهم لبعض سلوا عن الروح وقال بعضهم لا تسالوا ان ياتي فيه بشيء تكرهونه. فقال بعضهم لنسألنه. فقام إليه رجل منهم فقال يا أبا القاسم الروح. فسكت عنه النبي صلى الله عليه وسلم فعلمت أنه يوحى إليه فقال ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتوا من العلم إلا قليلا. قال الأعمش هكذا في قراءتنا. باب قول الله بس